من سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أصابه بالحق بشيرا ونذيرا بين يديه الصاح من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصينا فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر, الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذريته الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم امتي بامتي ابو رضي الله تعالى واشدهم في امر الله عمر رضي الله تعالى عنه حياء عثمان رضي الله تعالى عنه علي رضي الله تعالى عنه وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما وحمدة أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة واجرة وباطلة لا تغادر ذنبا رضوان الله تعالى عليهم أجمعين الله الله في أصحابي, لا تتخذوهم غارا من بعدي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد